رجال ذو بشرة سوداء، ورجال ذو بشرة بيضاء، وحيوانات تعيش في الغابة، وطيورا تطير بالسماء، وأسماكا تعيش أسفل الماء. هذه هي حياتنا التي نعيش فيها. هناك رجال يعيشون مع 3 أطفال ولا يقدرون على تربيتهم، وهناك جانبا آخر يمتلك الكثير من الأطفال ولكن على العكس قادرا على أن يربيهم ويوعيهم للحياة وما فيها من مشاكل ومتاعب. يختلف التفكير من شخص إلى شخص آخر، وكلنا منا يرى الحياة بمنظور مختلف، ولكن لا أحد من البشر إلا الأقلية الذين يبدأون بتعلم الحياة أن ينكروا وجود الإله. وأيضا الإله يجب أن يتصف بالكمال الكامل ويكون فوق الطبيعة ومختلفا اختلافا كاملا كما قال القرآن: ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. فكرة الإله شيئا لا بد منه، ولا يقبل العقل غير ذلك، وهذا كان بعض كلام الفلاسفة عن الإله. المؤسف من بعد السؤال عن الإله هو أكبر من ذلك. تخيل معي دولة يحكمها رئيس ضعيف كالشيشان تعتبر جزءا من روسيا، إلا إنه من الصعب على الحكومة الروسية أن تحكمها وتسيطر عليها. وتخيل معي دولة أخرى برئيس قوي كدولة مثل كوريا الشمالية. تخيل يا أخي العزيز أن إنسانا واحد فقط قادرا على صرم القوانين وجعل البلد أكثر أمانا واستقرارا، وهذا بسبب رفع قيمة الرئيس. وهذا مثال صغير لكي تتدبر العقول. يعيش الإنسان بقدر ما يعيش، يقتل ويغتصب ويهدم بيوت ويحرق أجسادا، كل هذا ولا يستحق العذاب. هناك جريمة أكبر حجما وأعظم شأنا من هذه الجرائم، ولكن نرى بعض الناس يقللون ويستهينون بحجمها، ألا وهو الكفر بالله. ولله المثل الأعلى. ولكن تخيل لو أعطيتك هدية كسيارة أو موبايل أو بيتا، صدقني ستظل حياتك تدعو لي وتبتسم وتشكرني طيلة الوقت. ما بالك بالله عز وجل الذي رزقك عقلا وبصرا وجسدا وغيرها من النعم التي لا تعد ولا تحصى. ولكن قليلا من يفهم ذلك الكلام ويتفهمه بحكمة ووعي. لذلك نرى الناس تشاهد ولا تفهم، وتقوم بتصغير المشكلة رغم عظم حجمها، وتسأل: ليس لله الحق أن يحاسبني على أشياء تافهة بالنسبة لله ويدخلني عذابا أبديا؟ هذه أسئلتهم التي تقوم بمحو كل ما هو موجود في عظمة المسألة، كخلق السماء والكون بأنه يستحق العبادة، والكفار الذين قتلوا الأنبياء بغير حق، وبالناس الذين طغوا في الأرض فسادا وكفروا وطغوا عن عبادة الله الواحد الأحد. المشكلة تحتوي على التعظيم الأكبر. استيقظ، ولا تجعلهم يلعبون بعقولك ويوهمونك بصغر الكفر فتكفروا.